ايه؟ والله لا تسيب ابدا. يلا عايز ايه؟ عايز ايه؟ يلا يلا بس هفاجئك. عايز اروح الحمام. هات الحلل اللي فوق دول. احنا يا حبيبي بنكمل بعض. هو السقف واضح كده ليه ولا الواحد طويل؟ الواحد طويل. اوعى تموتني. ايه ده؟ خايف خايف خايف. تعال تعال. يلا. ايه؟ عايز انط. هات ايدك ايدك يا غالي. يلا اوعى يا ولد يا مازن. اوعى يا مازن.